السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماني ان ذا بانك 2024. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا باول ماتش وهو ماتش ماني ان ذا بانك للرجال، وكانوا المفروض ده يتساب للاخر بس بداوا بالعرض. شفنا من اول الماتش ما بدا في نظره كده ما بين جاي اوسو والAI نايت. بعد كده شفنا في اثناء الماتش يعني حركه اخضاع من تشاد جيبل لدرو ماكنتاير على السلم، وجه اندرادي نط من الحبل على تشاد جيبل وقعه. شفنا اندرادي خد كارميلو ونط هما الاثنين على السلم اللي موجود على الارض، ونشوف نيك بريكر من الAI نايت على تشاد جيبل على السلم. وشفنا ان جاي اوسو والAI نايت خلصوا على درو ماكنتاير وطلعوا هما الاثنين على السلم وبداوا ان هم يضربوا في بعض لحد ما جه كارميلو هيز وزقهم هما الاثنين. شفنا اندرادي بيعمل باور بومب على كارميلو هيز وهما الاثنين واقفين على السلم، وخدوا ورماه على السلم اللي ما بين الحبل بتاع الحلبه والسلم اللي محطوط في وسط الحلبه. فبصراحه كان شوط ممتاز جدا، اقوى شوط موجود في ماتش الرجال بصراحه. بعد كده شفنا الAI نايت تشاد جيبل بياخده وبيرميه على السلم اللي ما بين الحلبه وبين ترابيزه التعليق، فبرضه كان شوط كويس. بعد كده نشوف تشاد جيبل بيتعلق في الشنطه وبعد كده بيقع منها علشان ياخد سبير من جاي اوسو، وجاي يطلع يحاول ياخد الشنطه فيجي له درو ماكنتاير يزقه من السلم ويعمل له كليمور، ويطلع درو ماكنتاير وياخد الشنطه ويفوز بالماتش درو ماكنتاير رسميا. فقبل ما اتكلم عن النتيجه بتاع الماتش خليني اقيم الماتش. يعني الماتش بتاع ماني ان ذا بانك للرجال كان ماتش كويس، فتقييمي ليه هو 8 من 10. اما بقى بالنسبه للنتيجه ففوز درو ماكنتاير يعني غير منطقي تماما، وحرق لي العرض اصلا من اوله. لاني مترتب عليه حاجات كتير. يعني درو ماكنتاير قال ان انا هصرف الحقيبه في العرض نفسه، يعني همشي من كندا وانا بطل، قال كده، قالوا انه يصرف الشنطه في الماني ان ذا بانك. دي حاجه. طب ما معنى ان انت تقول لي ان درو ماكنتاير خد الشنطه معنى كده ان هو هيصرفها الليله دي. طب هيصرفها الليله دي على مين؟ مفيش ماتش في القاب تانية للرجال الا ماتش سيس وداميان بريست، تمام؟ خلينا انه صرف الشنطه. هل مثلا هيفوز باللقب علشان يروح يلاعب جونتر في سامر سلام؟ لان جونتر مستني اللي هيفوز من سيس او داميان بريست. فهل جونتر هيلاعب درو ماكنتاير؟ طب وسيم بانك اللي مستنيه في سامر سلام؟ فانت كده حرقت لي العرض وبتقول لي من اوله ان درو ماكنتاير هيصرف الشنطه وهيخسر بعد ما يصرف الشنطه. فكده انت عملت لي الشنطه دي يعني شنطه الرجال اكنها ولا جت تماما، والعرض كله اسمه اصلا ماني ان ذا بانك خليتهولي على لا شيء بصراحه. يعني انا كنت بشوف او انا كنت شايف ان درو ماكنتاير مش شرط ان هو يفوز، وهنتكلم عن درو برضه في الاخر. مش شرط ان هو يفوز، كان ممكن اي حد تاني يفوز بالشنطه ويعني يدوا فرصه لشخص ايا كان هو مين. بس مش هنسيب يعني سنه كامله بدون ماني ان ذا بانك مش موجوده تماما. فبصراحه يعني فرصه ضايعه جدا من الWWE، ومش عارف التفكير ده عملوه ليه. بعد كده نروح للماتش الثاني في العرض وهو ماتش على لقب القارات ما بين سامي زين ضد برون بريكر. شفنا في الماتش يعني سيطره في الاول من سامي زين شويه في اول الماتش، بعد كده اتحكم برون بريكر في الماتش. شفنا DDT من على الحبل من سامي زين لبرون بريكر ممتازه، تورنيدو DDT كانت كويسه. بعد كده شفنا بلو ساندر بومب من سامي زين لبرون بريكر ويثبت، لكن برون بريكر قدر ان هو يفك التثبيت. نشوف كلوز لاين من برون بريكر لسامي زين من على الحلبه لترابيزه التعليق، فكان برضو سبوت كويس. وشفنا في النهايه برون بريكر بيحاول يعمل سبير لسامي زين، لكن سامي قابله برجله في وشه وقدر ان هو يعمل هالوفا كيك ويثبت ويفوز بالماتش علشان يحتفظ سامي زين بلقبه. فده يعتبر بالنسبه لي كان اقل ماتش في العرض كله بصراحه. كنت متوقع انه يكون احسن من كده، لكن هم ما قدموش يعني، لان بصراحه كانوا صعب ان هم ينافسوا مع الماتشات اللي موجوده في العرض. فتقييم الماتش ده هو 6 من 10. يعني توقعت زي ما انا قلت سامي زين هيفوز ويحتفظ باللقب بتاعه، لان واخده من جونتر فصعب انه يخسره بسرعه كده. واعلنوا ان العرض الشهري باد بلاد هيرجع تاني وهيكون في يوم 5 اكتوبر اللي جاي.
اخيرا هيرجع عرض من بتوع زمان، وهنشوف ايه اللي هيحصل فيه يعني في المستقبل. بعد كده دخلت تريش ستراتس الهوست بتاع الماني ان ذا بانك، وقدمت في مفاجأة غير متوقعة جون سينا، ودخل وسط يعني ذهول من الجماهير. دخل الحلبة وقال ان انا هنا علشان اعلن اعتزالي رسميا، وقال ان انا هكون موجود في العرض الاول او عرض الرو اللي هيكون مع نتفليكس، اللي هو اول عرض رو في السنه الجديده، وهكون متواجد في رويال رامبل واليمينيشن تشامبر. واخر مشاركه ليا في الدبليو دبليو اي هتكون في راس المنيا الجايه، راس المنيا 41 دي هتكون خلاص اخر مشاركه لجون سينا فعليا في الحلبه، وهيعتزل ساعتها في راس المنيا. فبصراحه يعني اسطوره من اساطير المصارعه، ويعني الواحد بيزعل ان هو يعني قدامه 3-4 عروض بس مش اكتر يعني. فبصراحه دبليو دبليو هتخسر اسطوره من اساطير المصارعه. بعد كده نشوف خلف الكواليس جاجمنت داي. فين بالر بيقول لي داميان بريست انت لازم تدمر سيس رولينز الليله دي. فداميان بريست قال لي الجاجمنت داي كلهم انا مش عايز اي حد يتدخل في الماتش بتاعنا، وبص لفين بالر مخصوص وقال له اي حد، مش عايز اي حد يتدخل، ومشي داميان بريست. ففين بالر كده بعد ما مشي قال تشوفوا يا بص. ففين بالر انا قلقان منه في الجاجمنت داي بصراحه. نروح بعد كده لماتش لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب ما بين البطل داميان بريست ضد سيس رولينز. ومش عارف حطوه الماتش ده في الوقت ده ليه، هم قالوا اصلا في الكيك اوف شو انه هيكون ده المين ايفنت بتاع الماني ان ذا بانك، فمش عارف ايه اللي خلاهم يحطوا ده في يعني في الوقت ده في العرض، مش عارف رجعوا في كلامهم ليه. بعد كده شفنا دخول من الاثنين، وبصراحه يعني سيس رولينز تخنان شويه بعد الفتره اللي ريحها بسبب الاصابه، في باين عليه كده يعني سنه كرش صغير كده، فمن القعده يعني، بس مع الوقت هيفك يعني. ونشوف في الماتش سبلاش من سيس رولينز ويعمل تثبيت، لكن قدر يفك تثبيت داميان بريست. بعدها نشوف برضو كيرب ستومب من سيس رولينز لداميان بريست، لكن برضو داميان بريست قدر ان هو يفك التثبيت. ونشوف برضو سوبر بليكس من سيس رولينز من الحبل الثالث على داميان بريست، وقدر في الاخر برضو داميان بريست ان هو يفك التثبيت. بعد كده نشوف في نهايه الماتش بوتش غريب جدا، يعني داميان بريست المفروض ان هو كان يفك التثبيت في العده الثانيه، لكن الحكم يعني عدتين وشال ايده ما رضيش يعد الثالثه، وداميان بريست اصلا ما اتحركش تماما. فبوتش كان غريب جدا وشكله وحش قوي. فبصراحه مش عارف العيب هنا من مين، يعني من داميان بريست هو اللي ما فكش التثبيت، ولا كان المفروض ان موسيقى درو ماكنتاير تشتغل علشان يدخل ويصرف الحقيبه. ايا كان بصراحه البوتش كان غريب قوي وحش قوي بصراحه ما عجبنيش. المهم نشوف درو ماكنتاير بيدخل ويصرف الشنطه ويعمل كاشن، وبقت بقى ماتش ثلاثي خلاص رسميا، بقوا 3، وطبعا النتيجه محروقه زي ما قلت من اول العرض. نشوف سي ام بانك بيتدخل ويضرب درو ماكنتاير بالكرسي، بعدها نشوفه بيضربه بالحزام، وبقى صيدة سهلة جدا لداميان بريست اللي يعمل عليه الفينش ويثبت ويفوز داميان بريست بالماتش ويحافظ على اللقب بتاعه. فيعني خسارة جامدة جدا لشنطة الماني ان ذا بانك بصراحة. يعني انا قلت مش محتاج درو ان هو يفوز بالشنطة دي، عشان كده الماتش نفسه خلينا نقيمه الاول. الماتش نفسه كان كويس جدا ما بين سيس وداميان بريست، فتقييمي ليه هو 8/10. ماتش كان كويس، لكن النتيجه هي اللي مزعلاني بصراحه، زعلتني اول ما شفت اللي حصل ده، لان يعني انت كان ممكن ان انت ما تخليش درو يفوز، كان ممكن تخلي سي ام بانك يطلع في ماتش الماني ان ذا بانك بتاع الرجال ويتدخل ويخلي درو ما يفوزش بالماتش، يعني دي كانت اهون بكتير وهتبقى احسن. وكنت خليت برضو نفس واحد في نفس الوقت، يعني واحد تاني هو اللي يفوز عادي بالماني ان ذا بانك يعني. لكن انت كده خدت اللقب بتاع الشنطه، خدت له درو اللي هو اصلا مش محتاجه، ورحت كمان بوظت بيه الماتش بتاع سيس وداميان بريست. فيعني بصراحه العك تماما اللي حصل ده، ما عجبنيش اللي حصل. كان ممكن تحصل بقى يعني بشكل احسن من كده، يعني الخسائر اكتر من المكسب بصراحه، لان انت مش محتاج ان هو يفوز بالماني ان ذا بانك علشان تبني العداوه بتاعت سي ام بانك ودرو ماكنتاير للقمه، هي اصلا في القمه لوحدها مش محتاجه يعني. فعلى حسب اللي هم شافوه. المهم تقييم الماتش 8/10 وماتش كويس بينهم. وحتى شفنا سيث رولينز بيزعق بعد الماتش ليه سي ام بانك ومتضايق من ان هو ظهر، فممكن نشوف ثلاثيه ما بينهم، بس ما اعتقدش انها تكون في سمر سلام، ممكن تبقى في حته بعيده يعني، ممكن تكون راس المانيا ولا حاجه.
لاني لسه يعني سي ام بانك وسيس ما بينهم خلاف جامد يعني. فنروح بعد كده للماتش اللي بعده. الماتش اللي بعده هو ماني ان ذا بانك للسيدات، وتوزيع غريب جدا بصراحه للماتشات بتاع العرض. يعني انت بدات بالماني ان ذا بانك بتاع الرجال، فطبيعي انك تخلي مثلا ماني ان ذا بانك بتاع السيدات في الاخر، او تعمل اللي انت قلت عليه في يعني في الكيك اوف شو، ان انت تخلي ماتش سيس ودرو، سيس وداميان بريست في المين ايفنت زي ما انت قلت. لكن ولا عملت ده ولا انت عملت ده ولا انت عملت ده، وخليت ماتش ماني ان ذا بانك للسيدات يعني في نص العرض. فكل ده للي بيتفرج على العرض يعني كده يقول خلاص ان ماتش التاج تيم السداسي هيكون في الاخر. ده معناه ان في رجعه قويه جدا وفي عوده قويه هتحصل، يعني رومان رينز ممكن يرجع يعني. ف بصراحه يعني ترتيب غريب جدا للماتشات. المهم نشوف ماتش الماني ان ذا بانك للسيدات. نشوف جيرمان سوبليكس من لايرا فالكيريا لايو سكاي وهي متعلقه في السلم، كان سبوت كويس. نشوف نايومي بتعمل دي دي تي لزوي ستارك وهي فاتحه الحوض ما بين السلمين، كان برضو سبوت كويس. ونشوف تحالف ما بين تيفاني ستراتن وتشيلسي جرين اثناء الماتش، مع ان تيفاني ستراتن اصلا عندها تحالف مع نايا جاكس لكن ما ظهرتش تماما في العرض. نشوف زوي ستارك بتعمل باور بومب للايرا فالكيريا ومن هم واقفين على السلم للسلم المحطوط ما بين الحبل بتاع الحلبة والسلم المحطوط في نص الحلبة. ونشوف ايو سكاي بتعمل باور سلام، نفس الحركة وهم واقفين على للسلم الموجود تحت، بتعمل باور سلام لزوي ستارك. ونشوف تيفاني ستراتن بتزق تشيلسي جرين اللي كانت واقفه على السلم وترميها بره الحلبه وتقع على ترابيزتين كانوا جنب الحلبه، وتطلع تيفاني ستراتن وتفوز بالشنطه زي ما انا توقعت، وهي الاحق بصراحه ان هي تفوز منهم السته. ففازت تيفاني ستراتن. وماتش السيدات الماني ان ذا بانك بصراحه كان ممتاز برضو، فتقييمي ليه هو 8 من 10. فتيفاني هي الخيار الانسب وهي اللي تستحق ما بينهم. ونشوف خلف الكواليس لقاء مع تريش ستراتس، وهي بتتكلم تدخل تيفاني ستراتن وتقاطعها وتقول ان انتم المفروض تتكلموا معايا، انا لسه فايزه بالماني ان ذا بانك وانا المفروض ان الاهتمام كله يكون عليا. فتريش ستراتس قالت لها ان انا بنصحك انك ما تقعديش تتكلمي كتير لحد ما تفوزي بلقب فعلا وتصرف الحقيبه وتنجح، ينجح صرف الحقيبه وتفوزي بلقب، والا مش هتكوني في الهول اوف فيم زيي. بعد كده نروح للماتش الاخير في العرض، ماتش تاج تيم سداسي ما بين البلاد لاين ضد فريق كودي وكيفن اوينز وراندي اورتن. نشوف في الماتش راندي اورتن عمل دي دي تي على جيكوب فاتو وبيجهز ان هو يعمل ار كي او، لقى ان جيكوب فاتو وقف تاني، فجيكوب فاتو عمل له سامون دروب. البلاد لاين مسكوا راندي اورتن لحد ما قدر في الاخر ان هو يسلم ليه كيفن اوينز اللي دخل نشيط ومتحمس وبدا يضرب فيهم، لحد ما في الاخر مسكوا كيفن اوينز وبداوا ان هم يبدلوا عليه واجهدوه. كان يعني كانوا بيحاولوا ان هم يمنعوه ان هو يسلم، حتى جه يسلم ليه راندي اورتن، جه تونجا لوا وشد راندي اورتن من تحت الحلبة. بعد كده نشوف في الاخر كيفن اونز يقدر يسلم ليه كودي رودز ويدخل يضرب الكل ويضرب فيه سولو سيكوا، وعمل كودي قطر على سولو سيكوا. بعد كده نشوف سبير من سولو سيكوا لكودي رودز، وسولو يحاول يضرب يحاول يضرب كودي رودز لكن يضرب الحكم بالغلط. فنشوف كودي رودز بيعمل كروس رودز على سولو سيكوا، بعد كده كيفن اونز يعمل سبلاش، بعد كده ار كي او من راندي اورتن لسولو سيكوا. ونشوف جاكوب فاتو بيضرب الحكم بالغلط تاني مره في السلم، ونشوف سبلاش من كيفن اونز على جاكوب فاتو في او على ترابيزه التعليق يكسروها تماما. نشوف تونجا لوا بيضرب كيفن اونز تحت الحزام، لكن يطلع راندي اورتن ويعمل له ار كي او هو وتاما تونجا. بعدها سولو سيكوا يعمل سامون سبايك لراندي اورتن، بعدها كودي رودز يعمل كروس رودز لسولو سيكوا، ويجي جاكوب فاتو يساعد سولو سيكوا ويضرب كودي، ويقدر سولو سيكوا ان هو يعمل سامون سبايك على كودي رودز ويثبت ويفوز فريق البلاد لاين بالماتش. الماتش كان كويس ما بينهم، تقييمي ليه هو 8 من 10، لكن مش ده الماتش اللي يتحط فيه المين ايفنت بصراحه. يعني ماتش زي الماني ان ذا بانك سواء للرجال او السيدات كان يتحط مكانه، او ممكن حتى ماتش سيس رولينز بالاحداث اللي حصلت فيه برجوع سي ام بانك كان ممكن يتحط فيه النهايه. لكن ان انت تحط لي ماتش زي ده في المين ايفنت وفي الاخر ما يرجعش يعني رومان رينز مثلا او يرجع يكون في عوده قويه، فبصراحه دي يعني تصرف غريب جدا.
كذا تصرف غريب فيه خلال العرض النهارده مش عارف ليه يعني، وكذا بوتش حصل. فبصراحه يعني هو العرض نفسه الماتشات كويسه، لكن القرارات نفسها فيها كلام كتير. فكان عرض كويس على ككل، لكن بصراحه خساره كبيره جدا تاني ان الفرصه بتاع ماني ان ذا بانك تضيع للرجال. فبصراحه كده يعني قدامنا سنه تماما لحد ما ماني ان ذا بانك الجاي يحصل تاني. مفيش اي ماني ان ذا بانك بالنسبه للرجاله، فرصه وضاعت بالنسبه للدبليو دبليو اي. فتقييمي لعرض ماني ان ذا بانك ككل هو 8/10. كان عرض كويس زي ما قلت، لكن بعض القرارات السيئة اللي موجودة في العرض. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. قولوا لي انتوا آرائكم في التعليقات، عايز اسمع آرائكم، هل راضيين على العرض، هل عجبكم ولا لا. وما تنسوش تشتركوا في القناة لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معكم أحمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.